درهم bien 480 euros 480 euro اللي هي 96000 ريال. كاين هاد لو براسلي هانتوما كيبقى لكم 6400 درهم 6400 درهم bien 640 euros 128000 ريال اللي هي كينجي بليش تساوي 2000 درهم الا كان وريلي بليز. حاجيبه لنا دا حبيبتي 2000 درهم هاتيك 2000 ولا 20000 2000 درهم ما كاينش براسلي ب 2000 كاينين دي غورميت حاجيبه حبيبتي لي غورميت كاينين بهداك الثمن سينون لي براسلي ما كاينش. دونك هذا داير 6400 درهم 128000 ريال 6400 درهم اللي هي 640 اورو 128000 ريال 6400 درهم. دونك فوالا 6400 درهم هي 6400 درهم bien 640 اورو. كاين هاد لو براسلي ديال جاكوار كيبقى لكم 5300 درهم هي 530 اورو 106000 ريال 530 اورو اللي هي 106000 ريال 5300 درهم bien 530 اورو 106000 ريال. دونك فوالا 5300 درهم 106000 ريال هي 530 اورو 106000 ريال ديال جاكوار فيه لي دوبل تيت جاكوار كما كتشوفوا معايا عاضين في هاد لو سيركل. دونك فوالا دوك دميجه 3 ثمنهم حبيبه زهيره النوني مرحبا حبيبتي. دونك هادو بتات بهم اللي لابسه لكم هنا دايرين 13200 درهم 13200 درهم و bien 1320 اورو. جو فوز ان بري حاجبه حبيبتي مرحبا حبيبه 13200 درهم اللي هي 1,064,000 ريال. كاين هاد لو براسلي البنات فيه لا باك ديالو بزين هانتوما داير 5300 درهم هذا زمان 5300 درهم اللي هي 160,000 ريال 5300 درهم و bien 530 سنت رقيقه البنات. هذا حبيبتي هذا داير اللي لابسه لكم هنا داير 2300 درهم 46000 ريال 2300 درهم ديال رافينيتي يعني صحيحه كو سوا سنيسلا ولا لي بوندونتيف ديال النجيمات اللي فيها. دونك فوالا داكشي غلط دونك فوالا. بالنسبه للبغاسلي البزيمنيه اللي كنت كنعرض لكم داير 4800 درهم 4800 درهم اللي هي 96000 ريال 4800 درهم. دونك فوالا كاين حتى لا باك ديالو البنات فوالا. دونك هانتوما ديال البزيم كيجي تري شيك وهذا هو لا باك ديالو داير غير 1300 درهم اللي هي 26000 ريال. هانتوما البنات الخاتم ديال 26000 ريال والبراسلي ديال 96000 ريال هي 4800 درهم و bien 480 اورو 480 اورو 96000 ريال. فدوى من حبيبتي سي بيان دوماج ما كنديروش لا ليفريزون ليترونجي مي تقدري تخلي لينا لادريس شي واحد من لا فامي ديالك هنا في المغرب نصيفطوا ليه لا كوموند ديالك ابخي ما يوليو يصيفطوها لك فوالا. سيهام بشيري حبيبتي انا براسلي ديال 6400 نو ما فيهش. هذا اللي وريتكم هنا كاين شانيل فيه لا باك الفيس فيه لا باك كلو عنده لا باك. هذا اللي كنوريكم هنا البزيم عنده لا باك مي 3 دي اوسي يقدر يكون عنده لا باك سينو شي حاجه اخرى لا. رانيا وزناني حبيبتي الا بغيتيهم دوزي الواتساب صيفطي لينا ميساج و نقولوا لك حيت انا نورمالمون دابا لابساهم مع لونسومبل كامل ديال 3,030,000 ريال. دونك هانتوما 4800 درهم هي 4800 درهم هي 480 اورو 480 اورو اللي هي 96000 ريال اللي هي 4800 درهم هي 480 اورو 480 اورو. دونك كاين هاد لو براسلي كيبقى لكم 6600 درهم 132000 ريال 6600 درهم بيان 660 اورو 132000 ريال 6600 درهم هي 6600 درهم بيان 660 اورو
دونك فوالا ديال القدس كيبقى لكم هذا كيف قلت 6600 درهم بيان 660 اورو 132 الف ريال. أميرة لورابي ميرسي بوغ لي فلور. مساء الأنوار حبيبتي صافا لاباس عليك؟ دونك 6600 درهم هي 6600 درهم بيان 660 اورو. 6600 درهم 132 الف ريال. 6600 درهم بيان 660 اورو ديال القدس كيجي تري شيك البنات وكيبقى لكم 132 الف ريال. كاين هاد لو براسلي ديال 3 دي قولي بليز هانسوما بيان سور حبيبتي واش لابسه زعما ودايره لكم لايف كنتعاود بنت لك فشي سوجي لا جي بيجوتري تحركتي الجرام. ام عمر الجرام ديال 400 درهم لو غرام اللي هي 8000 ريال. 400 درهم اللي هي 40 اورو. بالنسبه للقديم ديال 370 درهم للغرام اللي هي 7400. فوالا دونك بالنسبه لهاد لو براسلي ديال 3 دي اوسي داير 4300 درهم 86000 ريال. 4300 درهم بيان 430 اورو. 430 اورو اللي هي الحمد لله داكشي اللي بغيت. الاميره براسلي ديال شانيل براتمون شحال داير. سهام بشيري دوزي الواتساب حبيبتي قولي صيفط لينا ميساج قولي لنا ونصيفطوا لك يعني لي فوتو افيك لي بري. شيبات فاطمه حبيبتي هذا اللي لابسه لكم انا 2100 درهم 42000 ريال. زهيره النوني الله يبارك فيك. زينب اوت حبيبتي هادو دايرين 13200 درهم 1,64,000 ريال. 13200 درهم ب 1320 اورو. بالنسبه لهاد لو براسلي 3 دي داير 4300 درهم اللي هي 86000 ريال. 4300 درهم بيان 430 اورو. 86000 ريال اللي هي 4300 درهم. ورينا براسلي ديال كارتي اللي دايره كاملين اللي تحت بوحدهم عافاك. بون هادو ديال الكارتي كاين الفيس هنا داير 4500 درهم 90000 ريال. الفين كليف 5700 درهم 14000 ريال. والكلو كيبقى لكم ب 5000 درهم 100000 ريال. هما هادو سلام جو فولي تو دوموندي مقافيل. باس واتساب مصطفى تشريفيت مرحبا دير السكرين اللي بغيتي ومرحبا. اوكي ميرسي تبارك الله عليكم الله يبارك فيك زينب اوت ميرسي. كاين هاد لو براسلي فيرزاتشي تا هو راه عنده لا باك ديالو كاين حتى لونسومبل كامل. دونك هانتوما داير 6400 درهم 128000 ريال. 6400 درهم بيان 640 اورو. 128000 ريال هي 6400 درهم 6400 درهم. 6400 درهم بيان 640 اورو. بالنسبه لو براسلي فيرزاتشي فوالا بون باردون شحال حجيبه الكيلو ديال 5000 درهم 100000 ريال. 5000 درهم بيان 500 اورو. 5000 درهم بالنسبه لهاد لو براسلي اللي لابسه لكم هنايا ديال الكلو. دونك بالنسبه لهاد لو براسلي فيرزاتشي كيبقى لكم 6400 درهم بيان 640 اورو. 128 الف ريال. فوالا كيجي تري شيك اي كيبقى لكم ب 6400 درهم. كيف قلت هذا تقدروا تكملوا ليه كاع لونسومبل ديالو حيت فيه لا باغ لو براسلي لا شين بوندونجي في اي حاجه بغيتو في الفيرزاتشي راه كاين اونسومبل كامل. اي بيان سور الا بغيتو غير لا باغ معاه سي بوسيبل pourquoi pas est disponible. دونك كاين هاد لو براسلي هانتوما لونسومبل لويز تا كومبيان. زينب حبيبتي بالنسبه لونسومبل ديال لويز pour l'instant indisponible ما كاينش. كاينين السناسل كاين لا باغ و لو براسلي مي اونسومبل زعما كامل هكا بلي بوكل وهذا ما كاينش. سينو بغيتي نصايبو لك افيك بليزير غادي دوزي غادي فوالا غادي تخلي لينا يعني ميساج ونصيفطو لك لي فوتو ديال لي زونسومبل اللي كنخدمو والا بغيتي نخدموه ليك مرحبا. دونك فوالا بالنسبه لهاد لو براسلي كلو داير 6000 درهم اللي هي 120000 ريال. 6000 درهم هذا راه العريض ديال الكلو. 6000 درهم اللي هي 120000 ريال. 6000 درهم بيان 600 اورو. فوالا 6000 درهم وبيان 600 اورو اللي هي 120000 ريال. بالنسبه لهاد لو براسلي كلو كاين
كاين هاد لو براسلي هانتوما حتى الكلو كيف قلت البنات راه عنده لا باك ديالو ولي باك ديال الكلو الخاص بعدا غير باش تكونوا عارفين غير 1600 1700 درهم ما كيفوتوهاش بون ماشي ما كيفوتوهاش كاينين ما كثر مي زعما بوغ لانستون اللي ديسپونيبل عندنا في باردون 18000 ريال. ابو خوله تحياتي لك حبيبتي غيتا مرحبا. بالنسبه لهادوك 3 بيوم اللي لابسه لكم انا دايرين 13200 درهم 1,64,000 ريال 5400 درهم هي 108,000 ريال فوالا اللي هي 580 اورو. اسكو جو بو فوار لا باغ لويس كو vous avez au doigt بيان سور زينب حبيبتي ها هو هذا ديال 5700 درهم 114,000 ريال 5700 درهم بيان 560 يورو اللي هي 570 اورو 114,000 ريال. الله يحفظك الزين الصواب والادب ربي يخليك حبيبتي هذا واجب واقل حاجه في حقكم والله العظيم. دونك هاد لا باغ ديال 5700 درهم هي 114,000 ريال 5700 درهم. كاين هاد فوالا لي 3 براسلي دونك كيما كتشوفوا معايا هنا شريت لا غزاله البنات. دايوغ كنت درت لكم فيها واحد لا برومو هي وديال الفيس فوالا جو بونس كو ديال الفيس باعو بقات هادي زعما فريمون لو بري ديالها بارابور مع الخدمه ديالها مع لي براسلي خاصكم تشوفوهم في لا رياليتي شي حاجه دو توب شي حاجه ديال بصح زوينه بزاف. اي كيبقى لكم هاد لي 3 براسلي ب 9500 درهم 9500 درهم اللي هي 190,000 ريال. دونك فوالا 9500 درهم اللي هي 950 اورو 190,000 ريال بالنسبه لهاد لي 3 براسلي اللي هي 9500 درهم بيان 950 اورو 950 اورو اللي هي 9500 درهم. هانتوما شوفوا معايا سلام زين كي راكي دايره مزيانه معاك رحمه الوجديه مرحبا بك حبيبتي رحمه وتحياتي للناس ديال الجهه الشرقيه وجاده فين ما كانوا. دونك فوالا 9500 درهم بيان 950 اورو بالنسبه لهاد لي 3 براسلي. دونك هانتوما كما كتشوفوا معايا كيجيو فنين بزاف في البيسه تري شيك وحتى لو بري ديالهم بارابور مع الخدمه ديالهم ولا كاليتي ديالهم راه شي حاجه بلا ما نحتاج نهضر عليها. دونك كاينين هادو حتى هما 3 براسلي سامبل فوالا ما فيهم ني موتيف ني بيير ني ريان دو تو شي حاجه خفيفه سامبل بور لا في كوتيديان بور شاك جور كتجي حليلوه في البيسه صحاح يعني ما تخافوا لي يترسوا لكم لا والو. دونك حيت هما سامبل وصحاح وزوينين تقدروا ديروهم في ايدياتكم ما تحيدوهمش نهائيا وكيبقاو لكم ب 11700 درهم 11700 درهم هي 11700 درهم وبيان 1160 يورو 1170 اورو اللي هي 1,34,000 ريال 1,34,000 ريال هي 11700 درهم 11700 درهم وبيان 1160 يورو 1170 اورو اللي هي 11700 درهم 11700 درهم وبيان 1160 يورو 1,34,000 ريال. دونك فوالا دونك هانتوما ربي يخليك حبيبتي نورا بوجودكم حنين الفجر صافا لاباس عليك 11700 درهم هي 1,34,000 ريال. كاينين هاد لي 3 براسلي اوسي فيس فوالا دايرين 12800 درهم 12800 درهم بيان 1,059,000 ريال هي 12800 درهم 12800 درهم وبيان 1280 اورو 1280 اورو اللي هي 1,056,000 ريال 12800 درهم 1,056,000 ريال هي 2800 درهم وبيان 1280 اورو 1280 اورو فوالا 12800 درهم هي 1280 اورو اللي هي 1,056,000 ريال بالنسبه لهاد لي 3 براسلي. ليلى احمد مرحبا بك حبيبتي
دونك كاينين هادو ديال اودي دايرين 13700 درهم، 1,074,000 ريال. 3 ديال لي براسلي كيجيو فنين في اللبسه تا هما تري شيك، يعني فيهم الروج والفير. باردون كومبيان لا بروميت جاكوار. فاطمه ساليش حبيبتي، بون هادي اللي لابسه ليكم هنا دايره 1100 درهم، 22,000 ريال، 1100 درهم بيان 100 يورو، 110 اورو اللي هي 1100 درهم. دونك فوالا 22,000 ريال بالنسبه لهاد لا غورميت جاكوار. كاين لا باك جاكوار اوسي اللي لابسه ليكم هنا داير 2300 درهم، 46,000 ريال، 2300 درهم بيان 230 اورو اللي هي 230 اورو، 49,000 ريال. بالنسبه لهادو بثلاثه 13,700 درهم اللي هي 1,074,000 ريال، 1,074,000 ريال اللي هي 13,700 درهم بيان 1360 يورو. اي كاينه سريتله ديال الهبال، شوفوا معايا البنات كيفاش مخرمه من داخل وبرا. هانتوما شوفوا الخدمه تري غافيني، شي حاجه واحد لا فينيسيون ديال الهبال. ما نحتاجوش نهضروا على لا كاليتي ديال الدب ولا ديال البراسلي. دونك شي حاجه دو توب. 3 ديال الدبيجات بمقفلات زعما راه كيتسدوا ويتحلوا، 13,800 درهم، 13,800 درهم بيان 1380 اورو، 1380 اورو اللي هي 13,800 درهم. فريمون فنين بزاف. ميرسي ما بيل، جو زون بري حبيبتي، مرحبا. 13,800 درهم اللي هي 1,076,000 ريال، 1,076,000 ريال هي 13,800 درهم بيان 1380 اورو اللي هي 1380 اورو، 13,800 درهم، 1,076,000 ريال. حنا العسري بيان سور حبيبتي، واش حاجه ديال الوزره سي نورمال كتكون غزاله. 5,700 درهم حبيبه ديالي، 114,000 ريال، 5,700 درهم هي 570 اورو، 114,000 ريال هي 5,700 درهم بيان 560 يورو.